حل الليل وسكنت الأصوات، في البحر نامت الأمواج. هناك من ينام في راحة وأمان، يستسلم سريعاً للأحلام. بعيداً جداً عن الشطآن مركب صغير، يدور ويدور في البحر الكبير. أنزل الشراع الصغير وأشعل الضوء المنير، إلى حديقة المرح نسير. حديقة المرح. جوجو، سوف نمسك به. القطار العجيب. أوه لا، إنه القطار العجيب. أمسكوا بالقطار العجيب. من هنا؟ الدمى الحمراء صديقاتي، مع أنها صغيرة ونراها بصعوبة حتى ولو كان عددها 10. دمية حمراء، دميتان، 3 دمن، 4 دمن، 5 دمن، 6 دمن، 7 دمن، 8 دمن، 9 دمن، 10 دمن. من هنا؟ جوجو. مرحبا جوجو. أنا اسمي جوجو، ألهك كل الصغار. أنا اسمي جوجو، ألعب طوال النهار. مرحبا جوجو. ماذا تفعل اليوم؟ هل ستذهب في نزهة في الحديقة؟ أيمكننا الذهاب معك؟ Thank you.
يا لها من نزهة ممتعة في الحديقة جوجو. جوجو، هل تركت شيئا وراءك؟ هل أنت متأكد؟ جوجو، أين غطاؤك؟ أتعرف أين تركته؟ لا تقلق جوجو، سوف نجده. هل مررت من هذا الطريق جوجو؟ من هنا؟ الدمى المضحكة على الباب اتركي، الدمى المضحكة على الأرض اجلسي، الدمى المضحكة أين الأنوف؟ الدمى المضحكة هذا معروف. أيتها الدمى المضحكة، فقد جوجو غطاءه، هل رأيته؟ لا تقلق جوجو، سوف نجد غطاءك. إنه الهاتف. من يتصل على هاتف الطوارئ؟
من هنا؟ ريحانة. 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 أوه، ريحانة. ريحانة تحييكم، هي مشتاقة إليكم، مميزة بين الورود، تحبكم بلا حدود. ريحانة. مرحبا ريحانة. ريحانة. ريحانة وجوجو. ريحانة. ريحانة. جوجو أضاع غطاءه. ريحانة. هل رأيته؟ ريحانة. لا تقلق جوجو، دعنا نبحث عنه. ريحانة. ريحانة. هاتف الطوارئ. من يتصل على هاتف الطوارئ؟ أو لا جوجو، أين هو غطاؤك؟ من هنا؟ مرحبا نظيف. أحب الاغتسال صباحاً ومساء، أساعد أيضاً كل الأصدقاء. نظيف هو اسمي بكل سرور، بالنظافة أنا مشهور. نظيف نظيف. نظيف، أضاع جوجو غطاءه، هل رأيته؟ نظيف نظيف. لا تقلق جوجو، سوف نجد غطاءك.
هاتف الطوارئ. من يتصل على هاتف الطوارئ؟ جوجو، أين هو غطاؤك؟ لا تقلق جوجو، إنها صورة للدمى الحمراء. جوجو، أظن أن علينا زيارة الدمى الحمراء. والآن، أين تعيش تلك الدمى الحمراء؟ غطاؤك جوجو. أين هو منزل الدمى الحمراء؟ انظروا، غطاء جوجو كان على منزل الدمى الحمراء. هاتف الطوارئ. الدمى الحمراء تتصل لتشكر جوجو. شكراً أيتها الدمى الحمراء.
أضاع جوجو غطاءه وساعدته الدمى الحمراء في إيجاده. أليس ذلك رائعاً؟ أنشدت الطيور أغنيتها. حان وقت النوم أيتها الدمى الحمراء. قصة. في قديم الزمان في حديقة المرح، أضاع جوجو غطاءه. رينغ رينغ، رن هاتف الطوارئ. كان الاتصال من الدمى الحمراء. ها هو غطاءك جوجو. وها هي الدمى الحمراء. شكرا أيتها الدمى الحمراء. اذهبي إلى النوم أيتها الدمى الحمراء. اذهبي إلى النوم أيتها الدمى المضحكة. اذهبي إلى النوم ريحانة. اذهب إلى النوم نظيف. اذهبي إلى النوم أيتها العائلة السعيدة. اذهب إلى النوم أيها القطار العجيب، واذهبي إلى النوم أيتها الطائرة الظريفة. اذهبوا إلى النوم جميعاً. مهلاً لحظة، أحد ما ليس في السرير. من ليس في السرير؟ جوجو ليس في السرير. لا تقلق جوجو، حان وقت النوم.